بدون عجين أو عجين حنحضر أطيب لحم بعجين بطريقة كتير سهلة وسريعة. حنستخدم عجينة اليوفكا أو ورق اليوفكا، تأكدوا بس يكون مكتوب عليها frisch، täglich frisch gebacken، المهم تكون طرية و fresh. بكوب دوبت معلقتين طحين مع شوية مي. هون عم لزق العجينة على بعضها بحيث تاخد شكل الصينية، وعادي إذا بالنص ضل طبقة واحدة شوي هيك ما في مشكلة. بعدها بنمد تبلة اللحم بعجين سواء عنتابي أو بلدي، والتبلة ما تنشفوها كتير من السوائل لأنه هاي العجينة بتحتاج سوائل فبتاخد سوائل. بنمدهم كتير منيح، نضغط عليها وبتصير جاهزة. بندخلها على فرن ساخن على الرف الوسط على الحرارة maximum عندكم، بتخلوها حوالي 10 دقايق maximum تاخد، بس بتصير عندي جاهزة. بس تصير عندي جاهزة فورا ببخها شوية مي وبغطيها لحتى تبقى طرية. شوفوا هيك قديش طرية، كأنها عجينة جاهزة أو كأنه نحن عاملينها.